اكيد التقنية هي الصح في السشواغ. لو كان ما تقدريش تشدي المشطه مليح والسشواغ مليح ويطيحوا لك من يديك، وتاني ما زعما كيما نقولوا تجي تجبدي شعر تاع la cliente تقيسي لها شعرها يطلع في السما، تقيسي انت روحك تحرقي روحك، تحطي مرة المشطه مرة السشواغ والطابسي تاع ترفديهم à chaque fois. لازم تكوني متمكنة منهم. شتي هذيك الاولى اللي الفيديو اللي وريته لكم، لازم تنسقي بين la brosse وال séchoir. هذيك دربي عليها في الدار، اقعدي حركي حركي في la brosse وشدي السشواغ، حركي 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 هكذا، parce que كي تكوني ما تعرفيش التقنية مهما يكون عندك brosse شابه وسشواغ شباب مستحيل حديري brushing شباب. فهمتوني؟ التقنية هي الصح، يعني كيما نقولوا number 1، هي القاعدة الاولى. حتى الوقفة، parce que كي ديري ال séchoir، ال séchoir واش معناته؟ معناته التعب. كيما هذه شوفوا كيفاش هي واقفة، الوقفة تاعها هذه هي الوقفة الصحيحة، رجل للامام ورجل للخلف. اول حاجة ما تجينيش la cliente تلصقي فيها، وثاني حاجة انت ما تعيش ظهرك.